مشكلة الطب إنه يعني خلال يعني دراستي في كلية الطب والتخصص فما بعدها ما نتعلم عن الوقاية الحقيقية، كيف نقي نفسنا من المرض. نتعلم عن كيف نعالج أمراض معينة، إيش الأشياء اللي ممكن نعملها، ممكن شوية وقاية. بس أنا برأيي يعني في خطوة قبل لازم نبلش فيها، هي الوقاية طويلة الأمد، اللي هي شغلة إبطاء التقدم في العمر. لأنه التقدم في العمر إذا بنفكر فيها هو أصل كل الأمراض المزمنة اللي بتصير فينا. أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفي في هذه الحلقة آدم بطاينة، مهتم بالأمراض الباطنية والأورام، وكذلك هو مهتم بمجال كيف ممكن إبطاء التقدم في العمر ومنع الشيخوخة. في هذه الحلقة حديث عن هذا الأمر. اليوم إحنا نكبر في السن، كلنا بنمر من مراحل الشيخوخة، في الأمراض الخاصة فيها، لكن في أساليب الواحد يقدر يسويها علشان يقلل من نسبة إصابته بالأمراض المزمنة والمصاحبة للشيخوخة. وكذلك اليوم يعني هذا جانب على الواحد، وفي جانب آخر اللي هو على العلماء والعلوم والأطباء وكذلك الحكومات، اللي هو ما إذا كان هناك آلية وتقدم في التقنية والعلوم تخلّينا نقضي على هذه الأمراض. طبعًا آدم وكثير يعني وفي عدد من الأطباء والعلماء اللي يقولوا إنه أصلًا الشيخوخة ليست نتيجة أمراض، وإنما هي مرض بذاته، فنقدر نعالج مرض الشيخوخة، وإذا عالجنا مرض الشيخوخة بيزداد عمر الإنسان ويكون بصحة أفضل. فهذه الحلقة عن هذا النقاش ما بين ما أستطيع فعله أنا كفرد وما تستطيع المنظومة العلمية صناعته لنا كبشر. قبل أن نبدأ هذه الحلقة أود منكم مشاركة الحلقة مع من تعتقدوا أنها تهمه. كذلك سأضع في وصف هذه الحلقة كثير من الروابط المختصة بهذا الموضوع والحلقات المختلفة في هذا الشأن اللي سبق ونشرناها في 8، سواء متعلقة بالنوم ولا متعلقة بالرياضة أو بالتغذية أو بالصحة النفسية، واللي كلها جزء لا يتجزأ من صناعة حياة أفضل. لاقتراح ضيوف أو مواضيع على فنجان راسلوني على بريد البرنامج فنجان@8.com. جميع الرسائل نقرأها ونحاول نجيب على الجميع. أما الآن لنبدأ. أهلا وسهلا. مين هو آدم؟ أيوة. قل أنا ولا آدم؟ يعني عرفت هذا الفورمات القديم اللي شو نصائحك للشباب العربي؟ رسالة توجهها في نهاية الحلقة. يا سيدي. إيه لا يعني أحس في كثير ما يعرفوا وش تقصد لما تكون برنامج عادي عفوي. يحسوا إنه بس يعني تلفزيون قديم صعبة. بس إيش اللي خلاك أصلا تهتم بالمجال؟ بالإعلام يعني؟ بالإعلام يعني. بالإعلام صراحة أنا ما كنت لي أي تواجد على حتى السوشيال ميديا والشغلات هاي قبل الكورونا. هو كورونا اللي دفعني إني أبلش أحكي أدخل على عالم الببليك كوميونيكيشن ساينس، أو يعني الكلام عن الطب للعامة. بس قبلها كان بس أنت مشغول يعني سويت شركة قبل الكورونا صح؟ بلشنا الشركة قبل الكورونا. بس يعني كنت مشغول بهذا الشيء وبعملي كطبيب. الظاهر يعني أتذكر مش تعرف نفسك. أحس تويتر أحيانا يكون صعب إن الناس تعرف نفسها بتويتر بس إنك مهتم بإطالة العمر. longevity مش عارف كيف أترجمها، بس ترجمتها ل إبطاء التقدم في العمر أو إبطاء الشيخوخة أو إطالة العمر. واهتمت فيها من وش الدافع اللي خلاك تهتم؟ هلا هذا الشيء أنا مهتم فيه من زمان، هو الشيء الوحيد فعلا الوحيد اللي جد بحبه في الطب. مشكلة الطب إنه يعني خلال يعني دراستي في كلية الطب والتخصص فما بعدها ما نتعلم عن الوقاية الحقيقية، كيف نقي نفسنا من المرض. نتعلم عن كيف نعالج أمراض معينة، إيش الأشياء اللي ممكن نعملها، ممكن شوية وقاية.
بس أنا برأيي يعني في خطوة قبل لازم نبلش فيها، هي الوقاية طويلة الأمد، اللي هي شغلة إبطاء التقدم في العمر. لأنه التقدم في العمر إذا بنفكر فيها هو أصل كل الأمراض المزمنة اللي بتصير فينا. يعني الواحد لما يصير عنده مثلا مرض في القلب اليوم بكون هذا المرض بلش من سنين، بعدين يعني ظهر يعني ذبحة صدرية أو كذا. والشيخوخة بتبلش أو التقدم في العمر ببلش من سن بكير، يعني بتبلش تظهر علامات على الجينوم تبعنا وعلى في الخلايا تبعتنا من العشرينات، وبتسارع هذا الشيء بعدين. وش لما نقول شيخوخة وش نقصد فيها أصلا؟ حلو. يعني ممكن نحكي عنها، ممكن نفكر بالموضوع زي هيك. يعني في زي محورين للعمر: عدد السنين اللي بنعيشها اللي هو اللايف سبان، وعدد أو جودة الحياة اللي هو الهيلث سبان، صحتنا. فلما نكون صغار بالعمر بتكون جودة الحياة تبعتنا عالية، ونكون ما عندنا أمراض، ونكونش أصلا نفكر بالصحة. صح. بعد يمكن سن 40 50 أحيانا قبل، في بعض الناس بتبلش تقل جودة حياتنا، وتبلش تظهر علينا بعض الأمراض المزمنة. وهذا الشيء بتسارع في آخر فترة في الحياة. يعني آخر 10 سنين بحياة الشخص هي 90% من الموارد الطبية تنصرف في آخر 10 سنين من حياة الشخص، لأنه وقتها بتبلش تظهر هاي وش الأمراض المزمنة؟ سكري مثلا؟ 4 أشياء بتقتلنا، أو 4 أمراض مزمنة بتصيبنا في نهاية العمر، اللي هي أمراض القلب والشرايين، أمراض العصبية وبالأخص الزهايمر، بس في غيرها، السرطان، والأمراض الأيضية اللي هي الكبيرة فيها السكري. هلا السكري ما بيقتلنا مباشرة، بس بيؤدي للثلاث الثانيين. فهذول ال4 أشياء اللي بتصيبنا اللي هي أمراض الشيخوخة. فالهدف من يعني إطالة العمر اللي بنحكي عنه أو إبطاء التقدم في العمر هو مش فعليا إنه نطول عدد السنين اللي بنعيشها، هو الهدف إنه نعمل ضغط لمدة المرض، بدل ما تكون بآخر 10 سنين بحياتنا تكون بآخر سنة مثلا. فأن نعيش حياتنا بصحة أفضل لحد ما تنتهي حياتنا. طيب وش اللي يحصل أصلا في جسم الإنسان إنه تبدأ تطلع هذه الأمراض مثلا بعد 50 سنة؟ وش اللي يصير؟ هل الجينات فجأة ما تبدأ تنتج زي ما كانت تنتج الهرمون؟ وش اللي يحصل علميا؟ يعني هذا موضوع كثير حلو، لأنه كنا زمان نعتقد إنه في يعني بيتراكم التلف خلال الحياة، وبالآخر إيش بتتلف الخلايا وبتظهر الأمراض بس فعليا في جزء من التقدم في العمر مبرمج فينا. وكيف نعرف هذا الشيء؟ لما نطلع على حيوانات مختلفة، الحيوانات بتعمر بشكل أسرع أو أبطأ من غيرها. فيعني في سرعة معينة للتعمير في الكائنات المختلفة. وحتى الإنسان، في إنسان بيعيش ل100 سنة بدون أمراض، في إنسان بيعيش ل50 سنة مع أمراض. فواضح إنه في إشي مبرمج فينا اللي هو السرعة اللي بنعمر فيها. وأنا بشوف إنه في رسميا في زي يمكن 8 أو 9 أشياء رئيسية بتتغير في الخلايا. يعني ممكن ندخل فيها بالتفصيل إذا بدك، بس هاي التغيرات في منها بتكون على مستوى الجين، في منها بتكون على مستوى الخلية، وفي منها بتكون على مستوى التواصل بين الخلايا. في منها الخلايا نفسها تبعتنا مع العمر بتصير تدخل في حالة اسمها السينسنس، اللي هي بتصير بسموها زومبي سيل، فبتصير تفقد هويتها كخلية. فكل هاي الأشياء بتؤدي للتقدم في العمر. بس يمكن يكون في خطوة قبل، أو يمكن يكون في سبب قبل، يعني سبب واحد بيؤدي لكل هاي الأسباب. وهذا الشيء اللي في عليه أبحاث كثير اليوم. يعني لسه ما ترجم يعني تدخلات طبية، بس يمكن بعدين يترجم لتدخلات طبية تبطئ هاي العملية. وش اللي يفكرون فيه؟ وش الشيء اللي الآن الحديث عنه أنه ممكن أنه هذا اللي قبل؟
هاي اسمها الانفورميشن ثيوري اوف ايجينج، اللي هي يعني نظريه الانفورميشن او المعرفه للشيخوخه. فالفكره هون انه الجينات تبعتنا كل خليه فيها الجينوم اللي هو زي الكود او مخطط البناء للخلايا تبعتنا، ومنها بتعرف كيف الخليه انها تتصرف، فبتطلع على الجينوم وبتعرف انها هي خليه جلديه، الخليه العصبيه كيف تعرف انها خليه عصبيه، بتطلع نفس الجينوم بس تطلع منطقه مختلفه، وبتقرا هذا الكود وبتصير تتصرف كخليه عصبيه. بس اللي بيصير مع التقدم في العمر انه بصير في مناطق على الجينوم يعني كيف السي دي زمان كان يتشخط، بتبطل الكمبيوتر ببطل يقدر يقرأ. ايوه بالضبط، ترسم. نفس الشيء بيصير بالخليه، بيصير في تفاعلات كيميائيه معينه على الجينوم، بتبطل الخليه تقدر تقرأ هذا الجينوم، فبتبطل تتصرف بطريقه صحيحه، وهذا الشيء بيؤدي لهاي الخليه انها تعمر وتتصرف بطريقه غلط، وهذا الشيء بتراك يعني على المستوى الكبير ببين على شكل امراض. فهل في طريقه انه نمسح السي دي، نمسح هاي التلف اللي عم بيصير بالخلايا هاي؟ يعني هذا السؤال الكبير. وفي يعني بعض الابحاث على الفئران، تجارب صغيره عم تظهر نتائج حلوه. وش اللي طلع؟ انه عم بيقدروا يرجعوا الخلايا لعمر اصغر، فممكن هذا الشيء يترجم للانسان يعني. بس عاده هاي الابحاث عشان تترجم من الحيوانات للإنسان بدها يمكن 10-20 سنة، وأغلب هاي الأبحاث ما بتترجم نهائيا. فيعني بظل السؤال مفتوح. طيب، في واحدة من لقاءاتك قلت كان في بودكاست بينج بونج، كنت تقول إنه المنظمات الصحية ما تعتبر الشيخوخة مرض، على الرغم من وجود أدوية تساعد في إطالة العمر. ودي تحكيني أكثر. الفكرة هون إنه عشان الحكومات تحط مصاري في الأبحاث، لازم الباحث يحكي للحكومة أنا بدي أبحث في المرض الفلاني، ماشي، وبدي أجرب التدخل الطبي الفلاني للمرض، الفلاني. بس يعني المنظمات الرسمية ما بتعترف بالتقدم في العمر إنه إشي مش طبيعي، لأنه هو يعني إنه مرض ممكن يعني نعالجه هو نفسه. فهذا الإشي ببطئ الأبحاث في هذا المجال. فدائما الأبحاث لازم تكون موجهة على مرض معين. يعني معظم يعني الأبحاث السرطان لحالها مليارات الدولارات بتدخل على أبحاث السرطان، بس بالمقابل الأبحاث التقدم في العمر والشيخوخة يعني صغيرة جدا بالمقارنة. طيب، مو منطقي إنه أنا أقدر يعني إذا بفهم كيف هم يفكرون. فأنت قبل شوي قلت إنه الشيخوخة يعني مشاكلها كالتالي، إنه في 4 أمراض، فإحنا إذا رحنا حلينا ال4 أمراض ويصير تركيزي أنا هنا، النتيجة إن الشيخوخة انحلت، صح؟ فاللي هو بحل السكري، بحل السرطان وتجلطات الدم والقلب وش ما أدري إيش كمان. أعتقد حكينا الأمراض الأيضية، السكري والشغلات. بس إذا أخذنا خطوة لورا لأن المشكلة إحنا عم نعالج هاي الأمراض بعد ما تصير، فإحنا بس عم نطول فترة المرض. ما في علاج معظم هاي الأمراض. يعني لما الواحد يكون عنده مرض في القلب يصير عنده ذبحة صدرية، هو إحنا بس عم نزيد حياة الشخص وهو معه مرض الشرايين والقلب. نفس الشيء في الأمراض الأخرى. السرطان يعني أحيانا بنقدر نعالج السرطان، بس حتى لو عالجنا، لو هلأ اخترعنا علاج للسرطان بمحي السرطان بشكل كامل، هذا الشيء بس بزيد عمر الإنسان، معدل أعمار الإنسان تقريبا 2 أو 3 فقط. تخيل لو شلنا السرطان بس كمعدل. ليش؟ لأنه إذا ما لو عالجت السرطان راح تموت من شيء ثاني، من مرض القلب أو من الزهايمر أو شيء ثاني. عرفت كيف؟ فالسبب الرئيسي هو اللي لازم نركز عليه. وهاي أنا برأيي الشغلة الكبيرة اللي أنا يعني وصلت لها، مش أنا طبعا لحالي، يعني كثير ناس غيري، بس لساتنا أقلية الأطباء اللي بيفكروا بهاي الطريقة، إنه ليش ما نركز على السبب ومش على التخصصات هاي الصغيرة. طب لو بنركز على السبب اللي هو ما قبل الأمراض،
كيف إحنا نقدر نكتشفها أصلا؟ كيف نقدر نكتشف أو الوقاية منها؟ يعني هذا سؤال كبير في التقدم في العمر أو في هذا المجال، إنه كيف نحسب أصلا العمر البيولوجي تبعنا، لأنه إحنا عندنا عمرين. العمر العددي من وقت عيد ميلادك، بس في العمر البيولوجي اللي هو كم، إنه هل أنت عمرك البيولوجي أصغر أو أكبر من عمرك العددي؟ عادة يفرق؟ لأنه وهذا الشيء كيف نعرفه؟ لأنه الناس بتعمر بسرعات مختلفة. يعني في ناس بيعيشوا لل100 سنة، بكون يمكن عمره البيولوجي هو عمره 90 سنة، مثل أنا أو أنت، ما بعرف إذا عندك الجينات هاي، بس يمكن بعمر 60. مسألة جينية بس اللي تخلي الفرق بين العمر البيولوجي ولا أكثر إشي جينية. يعني في مقولة بتحكي إنه إذا أردت أن تعيش ل100 عام، عليك أن تختار أهلك بعناية. عليك أن تختار جيناتك بعناية. هي السبب الرئيسي هي الجينات. بس نقدر نتعلم من هاي الشغلة. يعني لما ندرس المعمرين هذول المئويين، نقدر نعرف. معظم الناس بيركزوا على إيش بياكلوا وإيش الرياضة اللي بيلعبوها والشغلات هاي، بس هاي مش السبب الرئيسي لأنه وصلوا هذا العمر الكبير. السبب الرئيسي هو جيناتهم. نقدرش نغير جيناتنا، بس نقدر نحاول نعرف إيش ماذا يترتب على وجود هاي الجينات في جسم الشخص المئوي، ونحاول نقلد هذا الشيء. يعني مثلا الناس المئويين عندهم جينات معينة بتقلل من بعض أنواع الكوليسترول في دمهم، فإحنا ممكن نقلل منها بالأدوية. عرفت كيف؟ وهل توصلنا إلى فهم أي شيء من هذا القبيل؟ طبعا. يعني المعمرين إيش بيختلفوا عنا؟ يعني لو واحد عمره، الناس اللي بيعيشوا أكثر من 100 سنة إيش بيختلفوا عنا فعليا؟ بيمرضوا بنفس الأمراض اللي حكينا عنها، بس بتبلش عندهم بشكل متأخر. فيعني عادة بتبلش عندهم هاي الأمراض في التسعينات، بينما في معظم الناس تبلش بالستينات سبعينات. هاي شغلة. فواحدة من الأشياء مثلا اللي حكينا عنها هي مثلا الوزن. مثلا ليش ما بتشوف معمرين وزنهم كبير؟ لأنه عادة الناس اللي وزنهم كبير بموتوا قبل. هل هذا الشيء سببه جيني؟ على الأغلب سببه جيني، بس احنا ممكن نقلده بحيث إنه نوصل هذا الوزن المثالي يعني عن طريق التغذية والأشياء هاي. بس في أشياء أعمق من هيك، مثل حكينا زي يعني نسبة بعض أنواع الكوليسترول في الدم وأشياء أخرى. يعني هل الآن الإنسان يموت فقط لأنه صار يعني واحدة من هذه الأمراض بغض النظر عن الحوادث؟ بس هل الحوادث جزء كبير من الوفاة؟ بس يمكن لا أقصد الحادث. سيبك من الحادث، هل يموت لأنه يعني خارج نطاق هذه التعطل بعض الوظائف؟ في أسباب، بس أنا عم بحكي عن الأسباب الرئيسية للوفاة. يعني معظم الغالبية العظمى من الناس بموتوا من الثلاث أشياء اللي حكينا عنها: شرايين، أمراض العصبية، وكمان السرطان. فلو شلنا هذول احنا شلنا يعني يمكن 90% من أسباب الوفاة. فهل هل ممكن إنه نشيل الأشياء اللي تخلي الإنسان يموت؟ فلو شلنا واحدة منهم لحالهم ما راح تفرق كثير، لأنه شلنا السرطان يموت من أمراض القلب. فالطريقة الوحيدة إنه نأجل هاي العملية كلها هي إنه بس نعالج الشيخوخة. هاي هي كل الفكرة. اوكي. أتذكر أحد كان يقول إنه الشيخوخة أصلا ما ظهرت إلا بعد ما الإنسان أصلا طول عمره. فقبل ما يعني ظهر في القرن الماضي واللي قبله كان معدل أعمار الناس أقل. اليوم إحنا وصلنا إلى معدل يعني تختلف من دولة لدولة، بس نقول 70 سنة 75 سنة. وعشان كذا طلعت هذه الأمراض الجديدة. فإحنا إذا كل ما قضينا على مرض وزدنا عمر الإنسان كل ما طلعت أمراض جديدة. صح. يعني في منه هو يعني بالضبط مشابه لهذا زي ما حكيت، إنه إذا بتشيل مرض معين راح تمرض بمرض ثاني. وأمراض الشيخوخة هاي ظهرت لأنه صار الإنسان يعمر أكثر أكيد. بس احنا الطب الحديث يعني عمل نقلة يعني صغيرة في معدل أعمار الناس، بس وزاد فترة المرض.
يعني صار يقدر الواحد يعيش بالمرض لفترة أطول، بس ما أجل كثير ظهور هاي الأمراض فينا. فهون يعني هاي النقلة النوعية الثانية اللي لازم يعملها الطب. يعني يمكن أول نقلة نوعية كانت في الصحة العامة، كانت السانيتيشن أو ظهور المرافق العامة والمراحيض والشغلات هاي كانت أول نقلة نوعية، لأنها قللت من الأمراض المتناقلة. ثاني إشي الأنتيبيوتكس المضادات الحيوية برضو قللت من العدوى والإصابة بالأمراض والالتهابات. ثالث نقلة يمكن كانت هي الطب الحديث أو الطريقة الحديثة في الطب اللي هي بتطول الأمراض المزمنة. رابع شغلة لازم تكون هي تأجيل الأمراض المزمنة ويعني معالجة الشيخوخة نفسها. وفي أشياء ممكن نعملها ممكن تبطئ عملية التقدم في العمر. مثلا أنا بطلع على الموضوع أكثر من مستوى. يعني يمكن المستوى الأول هو الأشياء الحياتية اللي ممكن نعملها، فهم يعني 5 أشياء: التغذية، النوم الصحيح، الرياضة صحيحة، الابتعاد عن الأشياء اللي بتضرنا مثل الدخان، وكمان تقليل التوتر والسترس والأشياء هاي لها دور. هلا كل واحدة من هذول ممكن نحكي عنهم ساعة، بس يعني مثلا التغذية واحدة من التدخلات الطبية الأولى اللي اكتشفناها في الفئران. اكتشفناها يعني علم وطب في هذا الحكي في بداية القرن الماضي. كان الكالوري ريستريكشن أو تقليل عدد السعرات الحرارية للفئران، وهذا الشيء أدى لزيادة عمر هذول الفئران مقارنة بمجموعات أخرى بتاكل عادي. وهاي النتائج تكررت في معظم الدراسات على يعني الكائنات الحية الأخرى. وحتى في الإنسان تقليل السعرات الحرارية بيؤدي لإبطاء عملية تكون الأمراض المزمنة هاي. فيمكن هاي أهم شغلة ممكن نعملها لصحتنا ولإطالة العمر، هي التحكم بالسعرات الحرارية. عم تدخل طبعا في أنواع مختلفة إنه يقدر يعمل هاي الشغلة الواحد عن طريق دايت مختلفة أو تفاصيل مختلفة. بس بالنهاية السبب يعني إنه هاي الدايت والأنظمة التغذية بتزبط، هي لأنه بتقلل من السعرات الحرارية الداخلة على الجسم. فالتغذية مهمة. ثانية الرياضة. الرياضة والنوم. النوم مهم. النوم يمكن من جديد صار هيك طلع صيت النوم، لأنه في من كتاب Why We Sleep لماثيو ووكر يعني كتاب عالمي. بس هذا يعني ظهر للعامة أو لمعظم الناس أهمية النوم. في دراسة حلوة باليابان. اليابانيين بيعملوا دراسات رهيبة عن النوم، بعرفش ليش. عشان كذا هم يعني أعمارهم برضه طويلة. يمكن صحيح. فبهاي الدراسة بيطلعوا على مجموعة من الناس وبيسألوهم هل أنت بتنام عدد ساعات كافية؟ فمعظمهم حكوا أنا بنام عدد ساعات كافية وبصحى الصبح مبسوط. بس بعدين لما حطوهم في مختبر وسمحوا لهم يناموا لمدة 12 ساعة، معظمهم بلا استثناء نام عدد ساعات أكثر من اللي فكروا أنهم بيحتاجوا. وهذا الشيء استمر لمدة 4 أيام. بعدين نزل النوم تبعهم. فإيش نستنتج من هاي الدراسة؟ نستنتج أنه معظمنا عنده بيتراكم عليه شيء اسمه دين النوم أو سليب دات خلال الأسبوع، اللي هو النوم اللي بنفقده. احنا بنصحى يعني ما بننام كفاية وبدون ما نعرف. المشكلة انه احنا يعني شعورنا بالطاقة والحيوية والنشاط ما بيعكس حقيقة قديش احنا علينا دين للنوم. وكيف نعرف هاي الشغلة؟ لما نحسب، لما يطلعوا على الناس اللي عندهم اللي متراكب عليهم دين النوم، بيشوفوا انه نشاطهم ممكن يكون عالي بس عندهم تغيرات فسيولوجية بأجسامهم مثل الأيض و يعني التحكم في السكر في الدم، مقاومة الأنسولين بتكون مضطربة. فأنت داخل جسمك عم بصير في مشاكل بس مش عم تظهر على السطح. وهاي الدراسة نفسها فرجت إنه
إذا دين النوم لمدة ساعة بده 4 أيام عبين ما نتعافى منه. 4 أيام من النوم الجيد، من النوم الزائد، إذا ساعة واحدة، إذا متراكم عليك ساعة واحدة فقط. فتخيل اللي ينام فترة طويلة فتخيل إحنا بنعيش حياتنا كلها عم ننام أقل من ما بنحتاج، وهذا شيء قديش بيسبب مشاكل صحية بعدين. إيه. طيب بالنسبة لهذا النوم، في الرياضة كنت تقول، وبرجع للغذاء، الرياضة تقول إنه إذا أنت تسوي رياضة بدون تعب فهذه مي برياضة، ويجب إنك تتعود على التعب، ولازم تسوي رياضة عشان تكون عندك حياة يعني إذا نبغى تكون عندك حياة جيدة. وش أهمية الرياضة وليش لازم نتعب في الرياضة؟ يعني كثير ناس بيسألوا إنه هل المشي لحاله مثلا رياضة؟ المشي يعني مهم، وفي دراسات بتفرجي إنه عدد معين يقول لك 30 دقيقة من اليوم، يعني هي 10,000 خطوة ل 12,000 خطوة هي المثالية، الشغلة المثالية اللي مرتبطة بتقليل نسب الوفاة. بس المشي لحاله مش كافي. الرياضة هي لازم نرفع عدد نبضات القلب، لازم نتعب. وهذا الشيء بيجيبنا يعني مبدأ عام في الجسم، دائما الشيء اللي ما بيريحنا هو بدفعنا انه نحسن حالنا. فلما احنا مثلا نلعب رياضة، احنا عم ندفع جسمنا انه يوصل للحد الأقصى لقدرته، فاحنا عم نعطي سيجنال للجسم، عم نعطي إشارة للجسم انه لازم نحسن قدرتنا لأنه عم نوصلها كثير. فإذا مش عم نوصل هذا الحد الأقصى، احنا عم نحكي لجسمنا انه ما نحتاج انه نزيد الحد الاقصى ونزيد قدرتنا ونزيد صحتنا. فنفس الشيء لكل الاشياء في الجسم، وبالاخص الرياضه. يمكن في 3 انواع للرياضه مهمه للصحه العامه، او 4 محاور. اول واحده هي الرياضات الهوائيه اللي هي الركض. في نوعين منها، الرياضه المتوسطه الحده او عاليه الحده المتواتره، حلو نعمل خليط بيناتهم. ثاني إشي الكتلة العضلية، المحافظة على الكتلة العضلية عن طريق تمارين المقاومة. فالناس اللي بيروحوا على الجيم وشباب الحديد هلا بكيفوا علي. بس فعلا في يعني دراسات بتفرجي إنه للكتلة العضلية الأعلى نسبيا مرتبطة بعمر أطول وصحة أفضل حتى لبعدين، وفي الذكور والإناث. فالإناث لازم يلعبوا مقاومة، يلعبوا حديد كمان. وكمان الكبار في السن. فهذول الشغلتين مهمين. وغير هيك التوازن والمرونة، فهاي شغلة كثير مهمة. يوغا أو ما يوغا ولا ممكن يعني اليوغا مهمة والمهمة للمرونة. بس ممكن بس نعمل تمارين إطالة عادية، وفي تمارين مختلفة ممكن الواحد يعملها. فهذول يمكن 3 أشياء مهمة بالنسبة للرياضة. وطبعا مع زيادة البيزل ميتابوليك ريت، أو يعني الحركة بشكل عام خلال اليوم. يعني في دراسات تتفرجي للناس اللي مثلا بيجلس بالشغل 8 ساعات يوميا، بعدين بروح بيلعب شوية رياضة، مش كثير تفرق العلامات الصحية تبعته عن الناس اللي بيجلسوا نفس المدة وما بيلعبوا رياضة. فاحنا الجلوس يعني 8 ساعات يوميا شيء مضر كثير لصحتنا، حتى لو يعني حاولنا نعوضها بالرياضة. فمسألة هذه الستاندينج ديسكس فاللي تشتغلون تواقف. أتذكر مرة دخلت جوجل كان عندهم يعني هذاك فكان يحطين تريدميل وقدامه زي هذه الشاشات اوكي فوق الشاشة وتحت فتجري وانت تشتغل. فمفترض انك ما تجري، بس انك تبدا يعني تقدر تخليها تمشي مشي بسيط وانت تجلس تشتغل. يعني موضوع مهم هذا. فيجربون. بس ما بدا فعلا اهميه هذه التفاصيل، هل هي مثبته ولا؟ هلا لما نكون جالسين احنا كيف بنقيس احنا معدل استهلاك الطاقه؟ بشيء اسمه MET Metabolic Equivalent. فمعدل استهلاك الطاقه واحنا جالسين براحه هو 1 MET. طيب واحنا واقفين ثابتين مش عم نتحرك بيرتفع ل1.5 معدل استهلاك الطاقه مقارنه بالجلوس.
جمعية البحث عن الحياة الخاملة السيدنتري لايف ستايل ريسيرش جروب بيعرفوا التصرف الخامل، السلوك الخامل السيدنتري أو الكسول بأنه أقل من MET أقل من 1.5 أو 1.5 وأقل، وفي ناس بيحكوا 2 وأقل. فيعني حتى وإحنا واقفين ومش عم نتحرك إحنا خاملين فعليا. فائدة الستاندينج ديسكس، المكاتب الواقفة اللي حكينا عنها، هي بالتغير ما بين الوضعيتين، بين الجلوس والوقوف. فإحنا لما نوقف ونغير الوضعية تبعتنا بيرتفع نبضات القلب وبترتفع الMET تبعنا، بس لما نكون ثابتين مش كثير بتفرق. فيفضل إنه مش بس نضلنا واقفين طول اليوم، نزيد عدد التنقلات بين الجلوس والوقوف. بس إن هذه المسألة إني أنا أغير الجلسة ترى تأخذ مني نص دقيقة، هذه تفرق؟ كيف تأخذ نص دقيقة؟ عادي توقف تقعد كل نص ساعة هيك. إيه لا قصدي العملية نفسها. الآن أنا جالس أبوقف يعني خلصت، تفرق؟ هي الفكرة إنه بهاي النقلة أنت رفعت شوي عدد نبضات القلب، رفعت شوي استهلاكك الطاقة، بس إذا بس عملتها مرة خلال ساعات العمل ما راح تفرق. فالفكرة أنك تعملها باستمرار. فكل نص ساعة تقريبا نحاول نغير بين وضعية الجلوس والوقوف، المشي. يعني في أبحاث بتفرجي إنه للناس اللي بياخدوا بريك من الجلوس كل نص ساعة، قارنوا بين مجموعتين. ناس تاخذ بس مشي خفيف لمدة 2 دقيقة بعدين بيرجعوا على المكتب تبعهم، وناس بتوقف لمدة 2 دقيقة بعدين بيرجعوا على المكتب تبعهم. الناس اللي بيمشوا علاماتهم الصحية أفضل. فالفكرة أنه نحاول نغير بين الوضعيات المختلفة كل نص ساعة تقريبا إلى ساعة بين الوقوف والجلوس والمشي، حتى لو ما تطلبت جهد فهي مفيدة. طبعا. هي الفكرة بس إنه يعني نحرك حالنا شوي ولو كان شيء خفيف جدا. طيب بالنسبة للغذاء، في أكثر من واحد لما تتكلم عن جودة الحياة أو جودة صحة الإنسان يتكلم عن أهمية الغذاء، وتلقى فيه الصيام المتقطع. ليش الصيام المتقطع مهم؟ أو ليش يعني دائما في هذا الموضوع يجي سالفة الصيام المتقطع؟ هو دارج كثير الصيام المتقطع، وطبعا في أنواع مختلفة للصيام المتقطع. أكثر شيء بيحكوا عنه الناس اللي هو 16-8، إنك تصوم لمدة 16 ساعة يوميا وتأكل في نافذة 8 ساعات. هلا الصيام المتقطع أنا يعني بفكر فيه كأداة ممكن نستعملها لتقليل عدد السعرات الحرارية اللي عم مندخلها. بس هو لحاله الصيام المتقطع بهاي الصيغة مش ما بيفرق عن الأكل العادي إذا ما حددنا كمية السعرات الحرارية. وهي الدراسات انعملت، يعني قارنوا بين مجموعتين من الناس بياخذوا نفس الطعام وكمية الطعام، بس في نافذة 8 ساعات وفي نافذة 16 ساعة مثلا، ما في فرق بيناتهم في خسارة الوزن، ما في فرق بيناتهم في العلامات الصحية. يعني كثير ناس بيصوموا وبعدين بيعوضوا الصيامها بزيادة الأكل خلال نافذة الطعام. إذا بدك تستعمل الصيام المتقطع مهم إنه ما تعوض الأكل اللي ما أكلته خلال الصيام في الأكل الزائد خلال نافذة الطعام. فإذا ما عملت هاي الشغلة وقتها مفيد هو، وبيختلف حسب أسلوب الحياة للشخص. يعني أنا بشوف إنه في 3 أشياء ممكن نعملها بالنسبة للتغذية: إما تحديد الوقت عن طريق الصيام المتقطع، تحديد الكمية، يعني ناكل متى ما بدنا بس نصغر الكمية اللي بناكلها، أو تحديد النوعية، فناكل نوعيات معينة بتزيد الإشباع تبعنا ونبتعد عن السكريات البسيطة والشغلات هاي. فهذول ال3 أشياء اللي نقدر نتحكم فيهم بالنسبة للأكل. والهدف النهائي تبعنا هو تقليل السعرات الحرارية وأخذ احتياجنا اليومي من الأنواع المختلفة من الأطعمة. بس ممكن نستعملهم 3 حسب أسلوب الحياة تبعنا. إذا أنا عارف أني معزوم على كبسة اليوم بالليل يمكن أصوم. إذا بكرة أنا في البيت وممكن أكل طول اليوم، بس أحدد كمية الوجبات وما أكل أطعمة جاهزة مثلا. طيب أهمية تحديد مواعيد الأكل، فإنه الجسم يصير عارف متى تأكل ومتى تنام، مهمة ولا؟
أعتقد هاي مهمة مساء. في دلائل تشير إنه الأكل بالليل خاصة قبل النوم أول شيء بيأثر على جودة النوم. كمية كبيرة من الأكل بالليل بتخلينا يعني بتأثر على جودة النوم تبعنا، وحكينا النوم مهم. وثاني شيء ممكن يزيد في مقاومة الأنسولين، يكون مرتبط ب يعني خربطة تنظيم السكر خلال اليوم. فيفضل إنه ما ناكل تقريبا 3 ساعات قبل النوم. طيب الأكل القهري، وش الأكل القهري؟ سمعت المصطلح واستغربت. أعتقد هو الأكل القهري هو يعني مشكلة نفسية مع الأكل، فبصير في عنا فترات من البنج ايتينج أو الأكل الزائد كثير، بعدين الندم الشديد على هذا الموضوع ممكن لدرجة أنه واحد يصير يتقيأ، وفي أنواع مختلفة من هاي الاضطرابات. منها بيؤدي للناس أنه بصير عندهم مشكلة نفسية مع الأكل لدرجة ما بيأكلوا، بيوصلوا لحالة، وهذول الحالات جدا صعب التعامل معها لأنها من الحالات النفسية المعقدة جدا، الأنوركسيا. طيب الآن واضح أن الأكل والرياضة إيش كنا في البداية والنوم يعني أنها أشياء برضو مهمة عشان تضبط حياتك. هل في دراسات تبين أنه الواحد إذا اهتم بهذه الثلاث الأشياء أنه فعلا تصير جودة حياته أفضل؟ طبعا. أو أنه حتى يتأخر الأمراض اللي تكلمنا عنها؟ لأنه نقدر نأخذ التدخين، أنه ظهر المعمرة الفرنسية هي اللي جلست 120 سنة يعني كانت تدخن إلى آخر يوم في حياتها. صح. وفي حتى دراسات تفرج إنه المئويين هذول عندهم نسبة التدخين أعلى من الناس العاديين. يعني أو حتى يعني نسبة إنه ما يمارسوا رياضة ويعملوا الأشياء الغلط أعلى. بس بتعبني طول حياتي بالأخير بموت. ليش؟ لأنه زي ما حكيت قبل إنه غلط نطلع على المئويين هذول ونطلع على أسلوب حياتهم، لأن أسلوب حياتهم، لأن هذول عندهم الجينات مختلفة عنا. مش ناس بشر طبيعيين مثلنا. عندهم الجينات اللي تسمح لهم يعملوا كل هالأشياء، ومع ذلك يعيشوا فترة طويلة. بس الناس اللي مساكين مثلي اللي معدل أعمارهم راح يكون زي طبيعي، لازم يلتزموا بهاي الشغلة عشان نقدر نوصل العمر اللي مكتوب لنا بصحة أفضل. بس هل في دراسات صارت على ناس وشافوا النتيجة؟ مشكلة الدراسات على هذه بتاخذ وقت. مثل ما حكينا أول شيء إنه في مدة العمر، وفي بعدين جودة الحياة. مشكلة الدراسات على طول العمر على كلها بتكون دراسات observational أو بتعتمد على المشاهدات، فبنطلع على الناس اللي عاشوا لهاي الفترة وبنشوف إيش الأشياء اللي عملوها خلال حياتهم وبنعمل ارتباط بيناتهم. بس صعب إنه نجيب مجموعة من الناس نحطهم على تدخل طبي معين ونراقبهم لمدة 70-80 سنة، لأنه بتصفي دراسة طويلة جدا. صح. بس نقدر نعمل هاي الشغلة على الحيوانات. فمعظم هاي النصائح بتيجي إما من المشاهدات أو بتيجي من أشياء انعملت على الحيوانات، وعم يعني منترجم هاي الفكرة على البشر. يعني يخلون الفار يسوي ليش لا؟ طيب إذا الجينات هي اللي واضح أنها الشيء الوحيد اللي مرتبط بالناس اللي تعمر اليوم، يعني اختلفت التقنية، فحتى أنت قبل شيء تقول أنه اللي صار للبشر أنه 3 أشياء اللي وصلنا لها، وأنه الآن الرابع أنه ممكن إحنا نأخر حدوث الأمراض في حياة الإنسان. اليوم أعتقد أن بنتجاوز الرابع وندخل في ال5 إذا أنا بخترع الحين ال5 عندي، اللي هي الجينات. اليوم في كريسبر وفي تقنيات اللي هي تعديل الجينات، وأصبح البشر قادرين على قراءة الجينات. هذه انتهت، والتعديل الجينات وانتهت. يعني واضح أن قدرة البشر على تعديل الجينات أصبحت موجودة. فليش ما نشوف إيش المشكلة اللي عندك يا آدم ونضبطها؟ حلو. هلا جبتني أنا أول شيء حكيت إنه إيش التدخلات اللي ممكن نعملها لإطالة العمر. أول شيء حكيت الشغلات الأساسية اللي هي أسلوب الحياة، ال5 أشياء اللي حكينا عنها، هذه اللي في يدي. بعديها ممكن كمان شغلة اللي هي نعالج الأمراض اللي عنا إياها.
يعني هذا تقريبا يعني الطب الكلاسيكي يعنى في هذا المجال. بعدين يمكن بعديها في التدخلات اللي بتستهدف الجينات وبتستهدف إطالة العمر، وهذول أنا بقسمهم لنوعين. نوع اللي هو الأدوية اللي ممكن تفعل مسارات جينية معينة بتبطئ التقدم في العمر. هذا الشيء مش مثبت علميا حاليا. في أدوية عم تدرس في هذا المجال واحتمال يعني تكون ناجحة. وبعدين عم ندخل شوي بالساينس فيكشن بالخيال العلمي اللي هو تعديل الجينات. ليش خليتها خيال علمي؟ لانه مش خيال علمي، لا انا ما بحب انا احكي عنها خيال علمي، بس قصدي انه عم ندخل على شيء يعني لسه بعيد في المستقبل على الاغلب. بس سووا تجربه ظهر في الصين على انسان وعدلوا في جيناته واشتغل. هلا التقنيه اللي حكيت عنها انت بس يعني الى الان محرم، بس لا مش عشان هيك. انا قصدي انه هل نقدر نعملها ولا لا. هلا اللي بتحكي عنه في الصين ولحد الآن تقنية كريسبر والتقنيات اللي اجت بعدها اللي بتقدر تعدل على الشفرة الوراثية تشتغل على عدد خلايا بسيط. جسم الإنسان كم خلية فيه؟ مليارات الخلايا، وكل خلية من هاي الخلايا فيها نفس الجينوم. فعشان نعدل كل الإنسان لازم ندخل على كل خلية ونعدلها. هاي هون المشكلة. التدخلات الطبية الناجحة اللي اجت من تعديل الجينات الشفرة الوراثية معدودة. يمكن قبل سنة كان في نجاح لمعالجة الثلاسيميا، واحدة من أمراض الدم، عن طريق انه جابوا يعني دخلوا على الخلايا الجذعيه اللي بتكون الدم وغيروا يعني غيروا الطفره الجينيه اللي بتسبب هذا المرض ورجعوها بالنخاع العظم تبع الشخص، ونتج عنه انه انشفى، يعني تم شفائه من مرض الثلاسيميا. بس هاي يعني شغله محدده جدا عشان يعني نخطو هاي الشغله لانه نعالج الشيخوخه والتقدم في العمر. هذا الشيء راح ياخذ فتره طويله، وراح يعني لازم نحل كثير مشاكل اخرى يعني في هاي الفتره. طيب إذا رجعنا للي قبلها للأدوية، ودي تحكيني أكثر اليوم الأدوية اللي متاحة أو جالسين يجربون. في نظرية اسمها الهايبر فانكشن ثيوري اوف ايجينج، وهي الفكرة منها انه في مسارات جينية معينة في الانسان لما تتفعل بتؤدي الى تسريع التقدم في العمر. بس نفس هاي المسارات الجينية هي اللي بتؤدي الى النمو في بداية الحياة. فالفكرة انه احنا خلايانا بتصير تنمو عشان نوصل يعني الشخص البالغ. بعدين بعد ما يبلغ الشخص ويوصل بالعشرينات والثلاثينات بس بيستمر هذا النمو، وبصير نمو بينقلب ضد صحة الإنسان، بصير نمو زيادة هايبر فانكشن. وهاي واحدة من أسباب التقدم في العمر. والسبب هون إنه يعني ما بدي أدخل في يعني الأسباب الجينية للموضوع أو التطور والشغلات هاي، بس الفكرة إنه نفس المسارات الجينية اللي بتؤدي للنمو الصحي بتؤدي برضو للتقدم في العمر. ففي أدوية معينة ممكن تثبط هاي المسارات. واحدة من المسارات مشهورة اسمها الأمتور، وهو واحدة من المسارات برضو بيؤدي للسرطان، تفعيل هذا المسار. الفكرة إنه هل ممكن نثبط هذا المسار عن طريق أدوية معينة ونبطئ عملية التقدم في العمر؟ في أدلة مثيرة للاهتمام على استخدام أدوية مثل دواء اسمه رابامايسين. ما بحب أذكر أسماء أدوية لأنه ممكن الناس تصير تدور عليها وتستخدمها بطريقة غلط. هو واحدة من الأدوية اللي تستخدم لتثبيط المناعة، بس يعني بجرعات معينة. في ناس عم بيستخدموها اليوم لهدف إبطاء التقدم في العمر ومنع الشيخوخة. هل في دراسات تثبت ذلك؟ لا، يعني لازم أكون حيادي بس هل هو دواء مثير للاهتمام وممكن نلاقي مشابهات له يعني تنفع في المستقبل وممكن نستخدمه هو في جرعات مختلفة بحيث أنه نبطئ التقدم في العمر؟ ممكن. فهذا واحدة من المسارات، صحيح. وش في مثلا
من التجارب الثانية في مسارات أخرى؟ يعني في تجربة ثانية اسمها التيم ترايل، لسه ما بلشت في أمريكا، بس هاي تجربة كثير مهمة. عم يستعملوا دواء نسبة كبيرة من الناس بياخذوه، هو المتفورمين أو مساعد السكري. هو واحدة من الأدوية اللي تستخدم، يعني أول دواء يستخدم في حالات السكري من النوع الثاني. ومن وين اجت فكرة استخدام هذا الاشي لاستهداف التقدم في العمر؟ لأنه طلعوا على الناس اللي بياخذوا هذا الدواء للسكري، واكتشفوا انه هذول الناس بتصيبهم الامراض المتعلقة بالتقدم في العمر بأقل من الناس اللي ما بياخذوا هذا الدواء بس ما معهم سكري. يعني السكري بيزيد نسبة إصابتنا ببعض أمراض المرتبطة بالشيخوخة، بس الناس اللي بياخذوا هذا الدواء بتقل عندهم نسبة أقل من الناس اللي ما عندهم سكري أصلا. فمن هون اجت فكرة إنه يعملوا دراسة على هذا الدواء للناس اللي ما عندهم مشاكل صحية، ياخذوا هذا الدواء بجرعات معينة ويشوفوا هل هذا الإشي ببطئ التقدم في العمر تبعهم، أو يعني بمعنى آخر هل بيأجل إصابتهم في أمراض التقدم في العمر. فهاي الدراسة ليش مهمة؟ أولا لأنه راح تعطينا هذا، تجاوب لنا على هذا السؤال، بس ثاني إشي برأيي هي أهم، لأنه هي أول دراسة تمت الموافقة عليها من الجهات الرسمية الصحية في أمريكا إنه لهذا الغرض، إنه لغاية تأجيل الأمراض المزمنة، أو يعني بمعنى آخر التقدم في العمر. فأول شيء مش حكينا إنه مشكلة إنه التقدم في العمر مش عم بيتم تعريفه كمرض، فهاي أول مرة يتم تعريفه كمرض وممكن نستهدفه بدواء معين لغرض هاي الدراسة. فهذا الشيء ممكن ينتج عنه إنه تصير نعمل دراسات أخرى لنفس الغرض. هل مسألة تحديد، يعني في كتاب لايف سبان حق ديفيد سينكلير، فهو يتفق معك في نفس المسألة، اللي هو يعني هو كان يقول إنه الشيخوخة الناس فهمتها غلط، وأن الشيخوخة مرض. وإلى الآن ودي أعرف أصلا، يعني صحيح نتكلم في أكثر من مكان، بس ما مدى أنه فعلا إن الشيخوخة مرض؟ وإذا الشيخوخة مرض يعني وش أعراض الشيخوخة؟ يعني كيف تصنفها لي كمرض؟ أنا أحس إنها نتيجة أمراض. أيوة بالضبط. هو يعني التعريف تبعك يمكن عكس الصحيح بالنسبة برأيي. وهي معظم الناس عندهم نفس الفكرة، صح؟ هي الفكرة إنه نفس الطريقة اللي بتصير تشيخ فيها الخلايا المختلفة، أو التقدم في العمر بيصيب الخلايا المختلفة بنفس الطريقة، وبينتج عنه أمراض مختلفة ناتجة عن يعني مثلا إذا القلب بشيخ والبنكرياس تبعنا بشيخ والمخ تبعنا بشيخ، أول واحد بتبلش تبين عليه أعراض بنسميه مرض. فبتبلش تبين علينا أعراض القلب، بنصير نحكي إنه هذا الشخص عنده مرض القلب. بس لو بلش يبين عليه أعراض الزهايمر أول، بنصير نحكي إنه عنده زهايمر. بس هي فعليا لما نرجع يعني التغير الجيني والخلوي اللي بيصير هي مشابهة، فممكن إنه نقدر نوقف هاي الشغلة بكير قبل ما تصيبنا. يعني كتاب لايف سبان لديفيد سينكلير كتاب رائع جدا، وحط هاي الشغلة على الخريطة، يعني كشفها للناس، مع أنه أنا بختلف معه بكثير أشياء بالكتاب، بس كتاب رائع. والحين لما نقول إنه نقدر نعالجها بالأدوية، ما نقصد برضو بالوقاية بالضرورة، يعني بكل هاي الأشياء اللي حكينا عنها هلا. مثلا الكالوري ريستريكشن أو تقليل عدد السعرات اللي داخلة على الجسم، هذا الإشي بيثبط عمل المسار اللي حكينا عنه، مسار الأمتور اللي بيؤدي لتسارع التقدم في العمر. مثلا واحدة من الأشياء اللي بنقدر نعملها عشان نثبط هذا المسار هو تقليل الطعام، لأنه هو بتفعل لما نكون في حالة وفرة من الطاقة. يعني جسمنا تقريبا فيه ميزان، لما نكون في حالة وفرة من الطاقة عم ناكل كتير بس ببلش يبني، بيدخل في حالات البناء. بس لما نكون في نقلل عدد السعرات اللي عم تدخل جسمنا عن طريق الصيام، تقليل السعرات، بيدخل في حالة الترميم، فبصير يرمم يعني الخلايا التالفة والأجزاء من الخلايا التالفة. فإحنا بأسلوب الحياة الحديث للأسف إحنا دائما في حالة البناء،
دائما عم نفعل مسارات البناء هاي، فبصير في البناء زيادة عن اللزوم، بصير يأثر على الوظيفة تبعت الخلايا، وبالتالي بتظهر الأمراض. فبدنا نحاول نعكس هاي الشغلة ونفعل مسارات الترميم أكثر. أوكي. طيب مسألة الحديث في المشهد العلمي عن الشيخوخة، هل هو شيء حديث ولا من أول؟ يعني يمكن في بدايات القرن العشرين كانت أوائل التجارب على هذا الشيء في الفئران، بس إلى الآن يعني زادت. كانت التجربة الفئران اللي هي حقت سعرات الحريري بهدف الشيخوخة ولا هدف ثاني؟ أعتقد هي كانت أول شيء يعني القصة كالتالي، بس ما بعرفش إذا هي صحيحة 100%. القصة إنه بعد بالعشرينات كان في وقت الكساد العالمي الكبير، فكان في نقص بالمواد في مختبر معين، فهذا الشخص الباحث استعمل نقص المواد هذا إنه يعمل تجربة، فعرض مجموعة من الفئران اللي عنده لنقص الأكل ومجموعة ثانية لا، فاكتشف إنه المجموعة النقص عمرها كان أطول. فهي كانت أول نتيجة سريرية، أو مش سريرية، نتيجة مخبرية يعني إطالة العمر في كائن. فهاي بلشت يعني الأبحاث على هذا الموضوع، بعدين بلش هو يعني يبحث فيها، بس ما بعرف إذا كان يعني متوقع هاي الشغلة تصير أو لا. بس الفكرة أنه من العشرينات إلى الآن يعني هذا المجال كتير زاد البحث فيه، بس إلى الآن لساته مش مترجم برأيي من الأبحاث المخبرية للأبحاث السريرية بشكل كافي. أنا طبيب، وأنا يعني بهتم أكثر إيش بقدر أساعد الناس بشكل عملي، بشكل سريري، إيش الأدوية اللي بقدر أعطيها، إيش الأشياء اللي بنقدر نعملها، التدخلات الطبية المثبتة. الناس اللي بيشتغلوا في الجامعات وبالمختبرات بيهتموا أكثر في البحث عن الأشياء الجديدة، بس في هذا الجاب بين الاثنين اللي لسه ما ترجم في حالة أبحاث التقدم في العمر. بس اليوم أصبحت يعني مسألة الحديث عن الشيخوخة وتقدم العمر، يعني هو متى ما صار فيه اهتمام بالنسبة للعلماء والدراسات مراكز البحوث، كل ما قدرنا نوصل المشوار. بس وش اللي يخليها توقف من أنها تكون في المعامل والمختبرات أنها تنتقل إلى السريرية؟ إذا هي الحكومات، فوش دافع الحكومات؟ أعتقد هو مش حكومات، هي بس إنه يعني صار في يعني برأيي الخاص هي شغلة إنه صار في تخصص كثير في الطب. يعني زمان كان الطبيب قبل يعني يمكن 50 سنة كان الطبيب ما في كثير تخصص زي الآن. يعني الآن الواحد ممكن يتخصص في تخصص دقيق جدا، يعني يتخصص في جراحة المنظار، يعني هذا تخصص دقيق لتخصص أكبر اللي هو مثلا جراحة الجهاز الهضمي، اللي هو تخصص دقيق للجراحة العامة، اللي هو تخصص دقيق للطب. فاللي بتخصص كثير زي هيك ببطل يشوف الصورة الكبيرة. وأعتقد أنه هاي جزء من الموضوع، لأنه يعني أنا وأنا في كلية الطب وأنا مهتم في أبحاث التقدم في العمر، بس ما لقيت تخصص يدربني يعني أتعلم من خلاله الأبحاث هاي. كل شيء تعلمته عن التقدم في العمر تعلمته لحالي، إما من قراءتي لحالي أو تعلم من ناس بحثوا في هذا المجال. بس أنا تخصصي الفعلي هو الطب الباطني والأورام السرطانية، لأن حسيت إنه هاي الأشياء أقرب إشي اللي تتعلق في العمر. طيب فكرت إنك تروح مثلا تترك الممارسة وتروح إلى الأبحاث أكثر منها؟ أنا بحب الممارسة أكثر مش البحث العلمي، بس لأنه بشوف إنه قدراتي والأشياء اللي بقدر أنجزها أكثر، أو مهاراتي أفضل إني أستثمرها في التطبيق العملي السريري من البحث. بس أنا عملت ماجستير في الطب الجينومي، ويعني في مرحلة كنت بدي أدخل PhD، بس اخترت إني أكمل في البحث في يعني العمل السريري أكثر. لأنك تحب هناك ولا سبب ثاني؟ لسبب إنه مهاراتي أفضل في هذا المجال. عمري ما كنت أنا باحث كثير يعني رائع وعمري ما كنت كثير مهتم إني أعمل PhD يعني. أوكي. طيب اليوم يعني أشوف مثلا في الحديث عن الشيخوخة والحديث عن التقدم في العمر، يعني مو بس صار مسألة دراسات، يعني صارت يعني على أرض الواقع في محاولات يمين ويسار. إذا أخذنا
هو بعد ما وصلنا إلى الجينوم وفهمه والكريسبر، اليوم أصلا صار الناس هاكرز للجينات وغيره، فأصبحت متاحة للجميع بشكل أكبر. بعدين صارت برضو في شركات تهتم إلى أنها تدخل هذا المجال، علشان يعني ما أدري والله، بس أكيد إن فيها فلوس. لحد الآن معظم الفلوس عم بتروح على الأدوية ضد السرطان يعني لسه مع أنه في انفجار كبير في كمية الفلوس اللي عم تدخل في مجال اللونجيفيتي هاي التقدم في العمر والشغلات هاي، بس إلا الآن لسه هي نسبة صغيرة جدا من المصاري اللي عم تدخل في البحث الطبي بشكل عام. يعني أحس أن التقنية راح تفتح آفاق جديدة إذا دخلنا برضو الذكاء الاصطناعي، وإذا وصل إلى مراحل ممتازة ومتقدمة. إذا أخذنا فهمنا للجينات ووجود فلوس وعندنا ذكاء اصطناعي وتقنيات متقدمة، أحس كلها مع بعض ممكن تخلي 100%. أنا بآمن إنه على الأغلب في يعني خلال 10-20 سنة راح نبلش نشوف يعني تقدمات حقيقية في هذا المجال. بس يعني صعب جدا نتوقع دائما، لأنه في دائما في كل هيك بابل، في كل هايب بابل ماشي كتير. يعني هلا دارج موضوع اللونجيفيتي والشغلات هاي، في كتير ناس عم بيحكوا عن الموضوع، في كتير ناس عم بيستثمروا في الموضوع وعم بيدخلوا فيه، فبينتج عنه إنه معظم الناس اللي عم بيحكوا عنه هم عم ببيعوا إشي ما بيزبط فعليا أو مش كتير بيأثر، والأشياء الحقيقية اللي عم بتصير قليلة. بس أعتقد أنها موجودة، ومع كل هايب بابل بيطلع أشياء حقيقية. أوكي. هل تتوقع أنه ممكن يوصل يعني مثلا بعد 30 سنة 50 سنة اللي تبي يعني أنه نوصل إلى طريقة أنه يوصل عمر الإنسان إلى 200 بالراحة؟ أكبر عمر لحد الآن مسجل هو 122، وعلى الأغلب هذا العمر الأقصى اللي بيقدر يوصله الإنسان بدون بكل الأشياء اللي حكيناها، إلا إذا صارت شغلة تعديل الجينات حقيقية. وقتها أعتقد أنه ممكن هاي الشغلة الأمل الوحيد لزيادة عمر الإنسان أكثر من 120 سنة. فتشوفها علميا ممكن؟ أعتقد أنه ممكن. كثير ناس بيختلفوا معي بس يعني هل وإذا ممكن يوصل 200 ممكن يوصل 1000 إذا جلسنا نمشي بالسردية هذه بالضبط. فممكن الإنسان ما عاد يموت؟ يعني هل ممكن؟ أعتقد أنه ممكن. هل هو شيء ممكن يصير قريبا؟ لا. والله عجيب يعني كيف التقنية والتطور العلمي جالس يفتح يخلي هذا السؤال أنت تردد في إجابته، يعني تقول ممكن. يعني دائما في يعني في المتشائمين في المتفائلين بهذا المجال. المتشائمين بيحكوا لا وغلط أصلا نفكر في هذا المجال وبنعطي الناس أمل زائف، وفي منه بصراحة. أنا بميل أكثر للتفاؤل، لأنه دائما المتفائلين هم اللي بتخيلوا إشي غريب زي هيك وبيحققوا، لأنه يعني ما رح نوصل لهاي الشغلة إذا هي فعليا حقيقية إلا إذا كان في شخص عنده إيمان غبي إنه ممكن تحقيق هذا الشيء. أوكي. إيه لا يعني هو ممكن يصير ممكن يصير، بس حتى لو صار ما إذا كان الناس بتكون مبسوطة أصلا ولا لا، هذا موضوع آخر. يعني ما أدري إذا واحد يبغى يقعد 150 سنة في هذه الحياة ما أدري يعني ليش يبغى يقعد أصلا. بس حلو يكون عندنا الخيار. لا والله مو حلو. لا عندك خيار إيش بتختار إنك تموت؟ لا تقول لا هذا السؤال يعني زي اللي هذا السؤال زي اللي بخاف من زيادة التعداد السكاني في المريخ. يعني احنا خلينا نوصل للمريخ، خلينا نوصل لل 120 بعدين بنفكر بعدك. يعني والله الله يعين. طيب اليوم لما تعطي بالنسبة للناس العادية، إذا باخذها بحكم أنك يعني تمارس وتشوف اليوم قدامك ناس كثير في المستشفى وفي العيادة،
وين أغلب المشاكل اللي الناس تقدر فعلا أنا كواحد عادي أقدر أحلها؟ تكلمنا فيها أكثر من نقطة بس يعني بناء على التجربة الحقيقية. هذا هو فعليا اهتمامي الحقيقي. زي ما حكيت أنا مش باحث، بس بحب أنا بترجم الأبحاث اللي بتصير لأشياء ممكن نعملها عملية. فأنا بطلع على الموضوع بزي 4 خطوات. أول خطوة، وهذول الخطوات بقسمهم لمحورين. السعر اللي بندفعه ممكن يكون السعر الوقت أو المال، وكمان الفائدة اللي بنطلعها من التصرف المعين. فأول إشي لازم نركز على الأشياء اللي فائدتها عالية، فائدتها الصحية بغض النظر عن السعر. فهون بيندرج تحتها إذا عندك مرض معين أو عندك مشكلة صحية معينة، يعني عالجها وما تستنى تتفاقم. هاي أول شغلة. طبعا ثاني شغلة هي الرياضة. أنا ليش بدرجها في هذا الإشي؟ لأنه فائدتها عالية جدا، ويعني صعب إني أحكي يعني أبالغ في أهمية الرياضة، وهي يمكن أهم شغلة الناس ما بيعملوها. يوميا ولا ما تفرق؟ زي ما حكينا 3 أشياء أو 4 أشياء اللي هي زيادة النشاط خلال اليوم، بعدين بدنا نعمل يعني على الأقل 3 أيام في الأسبوع، 4 أيام الأشياء اللي حكينا عنها، خليط بين الرياضة الهوائية والأثقال والمرونة. والرياضة ليش حطيتها ليش أنت خليتها يعني بهذه الأهمية؟ وش اللي تسويه للجسم؟ الرياضة برضو يعني مرتبطة بتثبيط المسارات اللي حكينا عنها تبعت التقدم في العمر، بس يعني بشكل عملي جدا. هي من الأشياء اللي مرتبطة ب يعني مثلا واحدة من القياسات المهمة للصحة العامة، وبرضو أنا يعني بعتبرها واحدة من القياسات للعمر البيولوجي تبعنا اللي حكينا عنه، هو إيش اسمه VO2 max، اللي هو الحد الأقصى لاستهلاك الأكسجين خلال ممارسة رياضة عالية الحدة. مش مهم نعرف إيش هو، المهم إنه مرتبط ب لو حسنا ال VO2 max بس يعني 5 درجات، يعني عادة الشخص يعني حسب العمر بيختلف، بس ممكن أنا يكون ال VO2 max تبعي 65 أو 60 خلينا نحكي. لو حسنتها 5، هذا الإشي بيقلل من نسبة أو يعني بيقلل من خطر الوفاة بنسبة تقريبا 50%. فيعني الأبحاث يعني أوضح شيء الأبحاث بالنسبة لتقليل الإصابة بكل الأمراض اللي حكينا عنها هي الرياضة. حتى السرطان، يعني الجمعية الأمريكية للطب الرياضي بتحكي إنه لعب رياضة متوسطة الحدة لمدة 150 دقيقة فقط أو أكثر أسبوعيا مرتبط بتقليل الإصابة، وحتى بمنع، هم بيحكوا prevention يعني منع الإصابة، بس يعني تقليل يفضل نحكي ب7 أنواع شائعة من السرطان، وأشياء مثل يعني سرطان الرئة، سرطان الثدي، يعني أشياء شائعة جدا. فهذه الرياضة مهمة جدا. وليش أنا حطيتها بخانة عالية الفائدة وعالية الكوست أو عالية السعر، القيمة؟ ليش؟ لأنه احنا عم ندفع وقت كثير، يعني عم نصرف وقت ساعة يوميا على الرياضة، بس مستاهلة لأنه الفائدة عالية. فهاي من الأشياء اللي ممكن نعملها. وكمان شغلة ممكن نعملها اللي هي التغذية الصحيحة. زي ما حكينا الأدوات اللي ممكن نستخدمها وهدفها النهائي هو تقليل السعرات الحرارية، ومع تناول البروتين بشكل كافي. أعتقد هاي أكثر الأغلاط اللي بيعملوها الناس بالنسبة للتغذية، ما بتناولوا بروتين بشكل كافي. بكتاب لايف سبان بيحكي عن تقليل البروتين، أنا بختلف معه، لأنه البروتين مهم جدا للحفاظ على الكتلة العضلية اللي هي مرتبطة ب بس لو أنت ما بتسوي يعني رياضة أثقال وتأخذ بروتين ما بيكون مضر؟ لا، ما في أبحاث بتشير إنه الشخص الصحي حتى لو زاد البروتين يعني في أبحاث بتفرجي 4 جرام لكل كيلوغرام، اللي هي نسبة عالية وصعب جدا الواحد يوصل هاي المرحلة، ما بتأثر على الكلى زي ما الناس بتحكي. غير للناس اللي عندهم أمراض كلى ممكن، بس للناس الأصحاء لا. فأنا من الناس اللي بحكي لا، أنه لازم نرفع البروتين اللي بناكله، وكمان يكون من مصادر يفضل يكون فيها مصادر حيوانية كمان. البروتين ما تكون مكملات بالضرورة.
مش بالضرورة تكون مكملات، لا، خاصة إذا الواحد ما بيلعب رياضة حمل أوزان. يعني بيقدر الواحد ياخذ كل احتياجه اليومي من مصادر عادية. يعني أنا ما باخذ مكملات، أحيانا باخذ بروتين شيكس، بس لمعظم الناس مش مهم. طب مسألة لأنه في كثير من الناس اللي تهتم على المكملات وغيرها، اللي هي مثلا لما ياخذ مكملات فيتامين د ولا فيتامين اي ولا فيتامين سي، وكثير من او حتى تشكيلة الفيتامينات، ما مدى يعني إذا كانت هذه فعلا مهمة ولا بس فعلا هي فيتامين د مهم، وكثير ناس عندهم نقص في الفيتامين د، خاصة بالناس اللي عايشين بالنصف الشمالي من الكرة الأرضية. في مناطق الوطن العربي في كثير ناس برضو، خاصة عند النساء المحجبات، يعني ما بياخذوا نسبة كمية كافية من بس هذه تكون على وصفة طبية ولا إنه يأخذونهم من لا، إذا ما بتتعرض للشمس بشكل كافي عادي إنك تأخذ فيتامين د بدون وصفة طبية. خاصة في فصل الشتاء والخريف. طيب، زيارة الطبيب أو إنك تسوي فحص الدائم قديش مهم للكشف عنه؟ أعتقد مهم جدا، وبالنسبة لهاي الشغلة يعني حسب قديش أنت يعني مهتم إنك تعرف قديه بتقدر تعمل فحوصات، ودورية هالفحوصات وأنواعها وعددها بيختلف حسب انت يعني كم المعلومات اللي بدك تعرفها. وهون يعني ممكن نيجي لشغلة القلق المتعلق بالصحة. يعني في ناس اللي بيحسبوا كتير، ممكن هذا الشيء يسبب لهم قلق زائد فيأثر على صحتهم سلبا. فممكن لبعض الناس ما يكون شيء جيد إنه يقيسوا صحتهم باستمرار. بس البعض الآخر، يعني أنا بقيس صحتي باستمرار. أنا لابس، أعتقد أنت كنت لابس خاتم أورورينج. هذا أورورينج. هذا إيش؟ هذا الووب باند. أورا الجنريشن 3 هذا. صحيح. فحلو، يعني راح أجيب واحد. أنا بنصح فيه. لا ممتاز، لأنه برضو إنه يقيس غير النوم، يقيس برضو نشاطك في اليوم كامل، فيقدر يعطيك. وفيه كمان مشكلة accuracy، الدقة بهاي الأدوات. الأورا رينج جنريشن 3 من أعلى الدقة في الملبوسات هاي في لحساب المراحل النوم، خاصة مراحل النوم الأربعة اللي هي الريم وديب سليب والنوم العميق والشغلات هاي. مش كثير دقيق، ولكن يعني دقته أعلى من الأجهزة الأخرى. يعني أحيانا أنا أحس أني أواجه مشكلة معه، إني أنا صحيت من النوم لفترة ويحس بدي باقي ما صحيت. فيعني يعطيني لازم دائما الداتا هاي ناخذها مع يعني مع إن أول شيء نربطها مع أنواع أخرى من الداتا. فمثلا مع معدل نبضات القلب، تقلب نبضات القلب، الHRV، وكمان مع كيف شعورنا. يعني احنا الشركة تبعتنا سبان هيلث متخصصة بهاي الشغلة. احنا ايش بنعمل؟ بنعطي نصائح يعني صحية عامة مبنية على الداتا اللي بناخذها من هاي الأجهزة. فكل اليوزرز تبعونا عندهم هاي الأجهزة. فاحنا يمكن من الناس الوحيدين اللي تخصصنا بهذا المجال، لانه يعني كل هاي الاجهزه جديده. ف يعني في الجاب اللي احنا عم نحاول نغطيه هو انه ترجمه هاي المعلومات لنصائح صحيه مبنيه على دلائل علميه. فالمهم فايش تعطوني مثلا؟ فايش تعطوني وش البيانات؟ اذا اعطيتكم بياناتي وش اللي بتعطوني؟ نعطيك تجارب. احنا بنعمل البروجرام تبعنا مبني على تجارب أسبوعية أو كل كم من أسبوع. فأول شيء بنحلل البيانات تبعتك، بنشوف إيش وين النقص تبعك. مثلا عندك مشكلة في النوم، ممكن عندك أكثر من مشكلة، إيش المشكلة؟ أول مشكلة نبلش فيها. بعدين بنعطيك تجربة تغير سلوكي معين، ومنقيس هل عم بحسن العلامات الصحية تبعتك أو لا. فإذا حسن العلامات الصحية بنخلي هاي التجربة تصير عادة. فاحنا يعني التغير السلوكي تبعنا مبني على العادات تبعتك. فعندك بيكون شيء اسمه هابت ستاك او مجموعه عادات. فبنصير نغير العادات تبعتك ونحسنها شيئا فشيئا، لانه بدنا نعرف انه هل ما بنعطيك قائمه. يعني كثير احيان بتروح على يعني معالج او طبيب بيعطيك قائمه من الاشياء اللي لازم تعملها، بس ما بتعرف
هل وحدة عم تعملها على الفاضي، هل وحدة عم تزبط، هل وحدة لا. فاحنا بنعملها بالتدريج. اي شيء ما بيزبط، وممكن ما يزبط مش لانه يعني مش مفيد، بس لانه مش مناسب لحياتك، مش عم يمشي معك، فبنتركه وبنلاقي شيء تاني. فخطوة خطوة بتبلش تتحسن العلامات الصحية تبعتك. كثير من المستخدمين تبعينا يعني حسنوا النوم تبعهم، حسنوا علامات الستريس اللي هي الهارت ريت فيريبيليتي. هاي واحدة من كثير ناس يعني بيهتموا فيها، وخاصة المستخدمين تبعينا عادة من الناس اللي عندهم وظائف عالية الستريس يعني. أوكي. يعني أنت لو تلاحظ الحين في حديثنا علشان تكون جودة حياة الإنسان أفضل وصحته أفضل، إنه أغلب النصائح واضح أنها تستهدف ناس عندهم فلوس. أوكي. فمو كل الناس تقدر تشتري أدوات، ولا كل الناس تقدر. يعني الأكل الصحي غالي، ما يعتبر يعني إذا نبغى أكل شيء رخيص يعني توفير، فبروح ماكدونالدز والأكل العادي، يعني الفاست فود، الأكل السريع. وهذه رخيص. أما إذا تبغى تروح الأكل الجيد فهو غالي. سالفة إني أنا يكون عندي فضاء وإني أروح أسوي تمارين، ولا هذه برضو معناته أن عندي متسع من الوقت إني أروح أسويها. وعلى ذلك فقس زيارة الطبيب. ترى مو كل الناس عندهم القدرة على زيارة الطبيب. حتى على مستوى المكاتب الواقفة اللي حكينا عنها. أنا يعني في ناس بيحكوا لي مثلا أنا بشتغل في عمل المديري ما بخليني أخذ راحة دقيقتين كل نص ساعة. فتحدي والله. عشان هيك أنا حطيتها في مستوى إنه عالي السعر، برضو عالي الفائدة، بس بعديها عالي الفائدة قليل بغض النظر عن أو يعني قليل السعر، بعدين عالي السعر قليل الفائدة، بعدين قليل. هاي يعني الأشياء اللي بنقدر نعملها عشان نحسن صحتنا. بس فعلا يعني احنا توجهنا يعني أنا توجهي إني أحاول، أنا بستهدف الناس اللي عندهم القدرة إنه يعملوا كل هاي الأشياء. مش لأنه هذول الناس اللي يعني عم ببني البروتوكول الخاص فيه الأفضل لبناء صحة عامة. بعدين بس يكون جاهز ممكن نعمل برودكت خاص أرخص للناس اللي ما يدخل أقل. يعني كيف تسلا نزلوا سيارة غالية أول شيء، بعدين سيارة أرخص. لا ولا هي مشكلتكم، مشكلتي هي أحس إنها مشكلة المنظومة كاملة. صح. بس على آخر حاجة عندي زميل اسمه ثمود، وثمود هذا ما تعجبه لا الساعات الذكية، ولا تعجبه الأدوات، ولا أي شيء تلبس علشان إيش يضبط صحتك. فكتب مقالة الله يهديه يقول إن ساعة أبل مثلا إنه يروح الآن إنها تعطيه إنها تلعب عليه، فتعطيه شعور وإيحاء إنه فعلا جالس يسوي المطلوب، فيقفل الحلقات. فوقف 12 ساعة جلس يمشي، بس في الأخير زاد وزنه، حياته سيئة. تعطيه شعور إنك تمام، فيروح يأكل أكثر. يمكن أنا ما أدري جالس يسوي، يمكن مع إنه يعني أنا بشوفها هاي الأشياء ليش مفيدة، بس إنها بتسكر حلقة العادة. هلا الواحد عشان يبني عادة صحية لازم يعمل التصرف المعين، بعدين يشوف نتيجة إيجابية، وهذا الشيء يعني بحفزه إنه يكمل في هذا الشيء. هاي الأدوات بتصغر المدة تبعت الوصول للمكافأة هاي أو الوصول للفيدباك. فأنا عشان هيك بحبها وبحس إنها بتساعد. بس في بعض الناس ما بيستفيدوا منها، وما عمرهم ما راح يستفيدوا منها، وهي فعليا مش شغلة ضرورية أصلا. يعني بيقدر الواحد، يعني احنا بنعرف ايش الاشياء اللي بنقدر نحسنها بحالنا، فمش ضرورية. إيه لا، بس أنا أحس إنها أحيانا مفيدة، إنها تعطيك يعني لما تجي ترسل لك إنه لازم لك الحين زي الآن لنا ساعة ونصف جالسين، فتقول لك قوم، ترسل لك قوم تحرك. لذلك فقس يعني فحلوة. بس يعني أفهم نقطة ثمود، بس هو اللي جالس يأكل زيادة. هذه مش مشكلة الساعات يعني. لا، وكمان بتيجي لشغلة القلق المتعلق بالصحة اللي حكينا عنها، إنه لما الواحد يكون عنده كل هاي المعلومات أحيانا بتزيد السترس تبعه، يعني بيطفش من الرياضة.
بصير والله كل هاي الاشياء اللي لازم احسنها بحالي خلاص بطلت. ايه لا يعني هو عندنا ستريس عالي والله فضحت فيك يا ثمود. في يوم صار عمره 30 صار يروح للدكتور يشيك يقول أنا خلاص قربت أموت. هو تأكد من الأشياء يعني. عادة بعد 30 الواحد ببلش يلاحظ الاشياء بحاله. عمرك 30 يا ثمود يعني إيه ده يا سيدي. طيب الله يعطيك العافية والله. الله يعافيك. شكرا لك. يعني ممتن لهالجية، وأغلب الأشياء اللي يتكلمون عنها بحطها في الوصف، وكذلك موجود حسابك على تويتر، عندك برضو برنامج على أوتو، والشركة كذلك. بجربها تصدق، خليني أشوف يعني الواحد يدخل يسوي تسجيل. حاليا في ويتنج ليست بس عندك واسطة خلاص. تمام بجربها واشوف. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. شكرا جزيلا لك. شكرا لك، شكرا لكم، شكرا لأمل السعيدي وأيمن الحمادي في إعداد هذه الحلقة، ولويس خلف الكاميرات، وفي الهندسة الصوتية محمد الحسن، تحرير هذه الحلقة أنس خليل، وفي البحث والمراجعة مازن العتيبي وشذا محمد، وفي الإنتاج والتنسيق صالح باسلامة وهنادي الهذلي، وخلف إذاعة 8 سحر سليمان. هذا فنجان، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع. ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم.